السيد رئيس المركز، اسمعني، راني نعرف القانون. السيد هو موجود بحذايا الفوق، اجا تسلموا باش نروح، نحب نروح انا. اجا تسلموا، ها هو اخويا هارب من العداله، اجا جدوا. انت راك في حاله تقديم، انت ماكش هارب، انت باش تسلم نفسك، وباش تسلم نفسك معناتها ايش نقول؟ تسلم نفسك بطريقه. انت شنو هي الجرائم اللي عندك؟ بقى خبر خلص واحكام غيابيه هكا ولا؟ donc استعمل الاعتراضات نتاعك، انت ماكش هارب، هو باش نسلمك توا للشرطه، انتهى الموضوع، ما فما حتى مشكل. ويعامل، وقلت له انا، قال لي بالكش انه يعامل معاملة سيئه، قلت له ابدا مستحيل، تعامل معاملة جيدة وحتى واحد ما يتجاوز معاك الحد الادنى نتاع الاحترام من هنا حتىش لوصولك الى السجن اللي باش تبات فيه ولا باش كذا. d'accord سيدي؟ وعد سيد العقيد، شكرا ليك، بارك الله فيك. هاو بحذاك السيد هذاك القانون راهو.